السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم لاطارت بالحامض. دابا لقيت الحامض، اول ما كيبان الحامض كنفكروا في اول حاجه وهي لاطارت وسيترون. هذه اقدم طارت، وغادي ان شاء الله نوريكم كيفاش بجميع المراحل ديالها. كتبغي ثلاثه المراحل. المرحله الاولى هي العجين اللي كيكون صابلي. غادي نحتاج ليه 100 غرام ديال الدقيق، 40 غرام ديال السكر كلاصي، وواحد 60 غرام ديال الزبده لينه تكون على حسب حراره المطبخ، واصفار بيضاء. وهنا عندنا لوزيست ديال الحامض ومليحه. غادي نبداو على بركه الله. كندير نوضعوا الدقيق هو الاول، كنخلطوا مزيان هاد المواد اليابسه بحال هكذا، وكنديروا السكر كلاصي 40 غرام. بالنسبه لهاد لاطارت هذه فيها 3 ديال المراحل، لان غادي خصنا نديرو العجين هو الاول، وغادي نديرو واحد الكريمه اللي هي كتجي في وسط. ما غاديش نخليو غير العجين هكذاك. هذه كريمه ديال الاساس غادي نديروها هي الاولى، عاد كندير فوق منها الكريمه ديال السيترون. غادي نكملوا ان شاء الله. غادي نديرو لوزيس ديال الحامض، وغادي نديرو مليحه، وغادي نجمعوا كل شيء. غادي نخدموا مزيان هاد الصابلي، لان خص يكون هاد الزبده تدخل مزيان في الدقيق بحال هكذا. تخدموا مزيان بيديكم بحال هكذا باش كتحصلوا على واحد العجين اللي لين ومزيان كيتسرح بسرعه. غادي نكملوا الجميع واحد اصفار البيض باش غادي نجمعوا هاد العجين ونحتفظوا به على الاقل 20 دقيقه. عاد نسرحوه ونصايبوه في اللاطه ديال الفرن. غادي نجمع كل شيء ان شاء الله بحال هكا. هاد اصفر بيضه، وكنحتفظوا بداك الابيض ديالها لان غنستعملوه مع الكريمه اللي غادي تجي ان شاء الله، كريم الاساس. غادي نكمل ان شاء الله ونوريكم كيفاش غادي تجي هاد لاباط. درنا العجين ديالنا في الثلاجه واحد المده ديال 30 دقيقه مثلا او لا 20 دقيقه حتى يشد راسو مزيان. من بعد غنجيبوه ونسرحوه بحال هكذا، لان حنا بغينا نديروه على حسب هاد المول اللي عندنا. بالنسبه لهاد المقادير يلا غادي يجيو على قد هاد المول اللي عندي. الا عندكم المول كبير فكيخصكم تزيدوا المقادير اكثر. كتشوفوا انها هشيشه ومزيانه ما قاصحاش. غادي ناخذوا المول ديالنا اللي صايبناه دهناه بشويه ديال الزيت، وغادي ناخذوا هاد القاعده بحال هكا، وغادي نجيبوها ونقلبوها وسط من هاد المول ديالنا، وغادي نسرحوها. نبقاو كنسرحوها حتى كتاخذ القياس ديالها في وسط هاد المول بحال هكذا. كنديروا واحد شويه ديال الدقيق باش ما كيلصقش لينا في يدينا، وكنسرحوها بشويه بشويه بحال هكا حتى كنقادو. هشيشه مزيان مع هذيك الزبده اللي درنا والصفر ديال البيض، كيعطي واحد الهشاشه اللي كتجي مزيانه وما كتجيش قاصحه. كنمشيو مع الجنيبات بحال هكا. الا كانوا عندنا هذوك الطريفات اللي كيكونوا طالعين من الجنب فاحنا كنحيدوهم بالموس. غادي نبقاو بحال هكا حتى كنقادوها، وغادي نرجعوا نصايبوا الكريمه اللي غادي نديرو في الوسط. كنديروا واحد الشوكه بحال هكا، وكنجيبوا هذاك الجنيبات وكنوركوا عليهم بحال هكا، لا ما نحتاجو نحيدوهم لان العجين هو هذاك جاني مع هاد اللاطه هي هذيك. ما بغيتش انا نضيع هاد الطريفات، غادي غير نقشوهم هكذا بالفرشيطه بحال هكا. وغادي ناخذوا هاد البليصات هادو كلهم ونتكوهم بحال هكا. واخا كتشوفوا كاين هاد الفراغ شويه هنا راه غادي يتجمع ان شاء الله. هذا هو لاباز ديال هاد لاطارت، هو هذا. غادي دابا نخدموا الكريمه الاساس. بسم الله. الكريمه ديال الاساس اللي غادي نخدموا اللي غادي نديروها فوق لاباط باش غادي طيب،
غادي نحتاجو ليها 30 غرام ديال السكر عادي، وعندنا بيضه، عندي هنا 60 غرام ديال اللوز دقيق اللوز، اولا كتاخذوا اللوز ايفيلي وطحنوه وكتحصلوا على هاد الغبره تاع اللوز، واحد المبشور ديال الحامضه، والزبده 30 غرام. غادي ناخذوا 30 غرام ديال الزبده وغادي نخدموها مع بيضه، وغادي نخدموها مع السكر. نضيفوا هاد المواد كلها هي غادي نديروها. حنا ما غنديروا لا فانيليا والو، غنبقاو دائما في الحامض. غنضيفوا قشره الحامض عاوتاني، وغادي نخدموا مزيان هاد بيضه بحال هكذا مع السكر. ومن بعد غادي نخدموا اللوز، غنزيدوا عليها اللوز. كتعرفوا دابا البرد والزبده شويه شاده في راسها، كنبقاو معاها حتى كندوبوها مزيان. ومن بعد غادي نضيفوا غبره اللوز، وغنخدموا كلشي ان شاء الله باش غادي نضيفوه فوق هذا العجين اللي درنا، وغادي نديروه في الفرن يطيب. هاد الكريمه كندهنوا بها القاع ديال هاد العجين اللي صايبنا. خصنا نخدمو مزيان حتى كيذوب معنا هذا. ضروري تخدموه بحال هكا حتى يتخلط مزيان، ما كيبقاش فيه ديك الكويرات ديال الزبده. كنعرفوا دابا البرد ما كيبغيش يذوب لينا هذا الشيء. كتبقى هاد الطارته هي من ألذ انواع لي طارت اللي كاينين. فيمكن دابا مع عصير الحامض دابا موجود، ممكن ديروا هاد الطارته. كما قلت لكم مع عصير الحامض في العشيه هكذا مع وليداتكم كتجي زوينه. كناخذوا هاد الخليط اللي درنا وغادي نكبوه فوق هذا العجين اللي عندنا هنا. غنبقاو معاه كنسرحوه بحال هكا. كما قلت لكم كيجي هاد الخليط كيجي زوين ومذاقو لذيذ، ما كتجيناش غير العجينه هكذاك. كنطيبوها وكناكلوها. كنبقاو بحال هكا، غنخليوها واحد 2 دقائق ولا 5 دقائق بيد لما يسخن شويه الفرن، وغندخلوها طيب ونرجعوا ان شاء الله باش نصايبوا الكريمه اللي غتجي من الفوق. نتلاقاو ان شاء الله. بسم الله. بالنسبه للطبقه ديال الكريمه اللي فيها الحامض الثالثه، غادي نحتاجوا عصير ديال الحامض اللي غناخذوا هذوك القشرات نديرهم في كاس ديال عصير ديال عندي هنا عصير ديال الحامضه. زدت واحد نص كاس د الماء لان بغيت نهرس الحموضه شويه. وعندي قشور د الحامض. هاد القشور د الحامض اللي غادي نديرهم مع واحد الكاس د الحليب يفيض، عاد نضيفوا لهاد الكريم. وعندي 2 ديال اصفار البيض، وهذاك البيض ديال البيض غادي نطلعو يولي ناج، غادي نخدمو بوحدو. عندي 2 معالق ديال الكريم باتيسي، وعندي 30 غرام ديال الزبده، وعندي 30 غرام ديال السكر. غادي نخلط ان شاء الله هذا الخليط كامل. ناخذ العصير، انا ما بغيتهاش تجيني حامضه بزاف، داكشي علاش هرستها بواحد شويه ديال الماء. غادي ندير السكر ونخلط مزيان. غادي نضيف اصفر تاع البيض، والحليب غادي نديرو يدفى، وغادي نضيفو لهاد المقادير. كما قلت لكم الا بغيتو تخلطوا هاد الحليب، الا بغيتو ديروه، ما بغيتوش ديرو كتخليو غير الكريمه بوحدها ديال بالماء. كتضيفوا غير الماء، كاس تاع الماء بلا ما تستعملوا الحليب. كنوضع هنا كريم باتيسي 2 معالق كبار، وغادي نخلي هذا الخليط هذا يتخلط مزيان. وكناخذ الكاس د الحليب اللي انا فضلت نديرو بالحليب. غادي ناخذ القشور د الحامض وغادي نديرو يسخن، من بعد غادي نضيفو لهذا الخليط اللي عندي هنا. نتلاقاو ان شاء الله ملي غادي نزينو الحلوه ديالنا. بالنسبه للابيض البيض فانا غادي نطلعو في الطراب
حتى يولي بحال لاناج. ونتلاقاو ان شاء الله. ضفت هذيك 30 غرام عندي ديال الزبده. دابا غادي نضيف الحليب، غادي نصفيه لان فيه القشور ديال الحامض، غير يدفى ماشي يكون غليان، غير يدفى. ونبداو نضيفوه لهذا الخليط هذا، ومن بعد غادي نرجعوه فوق النار باش غادي يعقد. بالنسبه للحليب راه قلت لكم كاس كبير تاع الحليب. هاد المقادير قابله للتغيير لان على حسب الانسان شحال كيبغي يدير ديال هاد. انا عندي المول غير صغير ماشي كبير بزاف، ديال 4 الاشخاص. بالنسبه لهاد المقادير قابله للتغيير والاضافه، بحال مثلا درت 2 صفر تاع البيض وكاس كبير ديال الحليب. ممكن نتوما مثلا الا عندكم طارطه كبيره غديروا اكثر. غادي نضيف هاد المقادير فوق النار ونخليها حتى تعقد. نرجعها للكاسرونه بحال هكذا، غادي نرجعها هكذا بحال هكذا ونخليها تعقد فوق النار. من بعد ما نخرج ان شاء الله لاطارت من الفران غادي نحط فوق منها هاد الكريمه. وبالنسبه للابيض البيض كما قلت لكم راني غادي نطلعوه يولي ابيض. نضيفوا هاد الخليط ديالنا فوق نار هادئه ونبداو نخلطوا. من الافضل انكم تخلطوا بمغرفه ديال الخشب باش يلاه يتعقد لكم الخليط. كتشوفوا قطعه ديال الزبده غتبقى تذوب، كنبقاو معاها حتى كنحصلوا على واحد الخليط اللي متجانس ومتماسك. لاطارت خرجناها من الفرن بعد ما ولات بحال هكا، كنشوفوها كتحمر. وجدنا الكريمه اللي غادي نكبوها مباشره، ما نخليوهاش تبرد لان عاد غادي نديروها في الثلاجه باش غادي تبرد. ما خصهاش تبقى هاد الكريمه لان غادي تكرم، ولكن الا كرمات غادي ديروا لها الطراب وتهبطوها. بالنسبه لي انا فغادي ندير ليها بحال هكا ونديرها في الثلاجه حتى كتبرد. الثالثه غادي نطلعوا الكريم شانتي ديالنا باش غنزوقوا الوجه ديال الحلوه. ملي طلعنا لا كريم ديالنا غنبقاو نزوقوا هاد لاطاط ديالنا باش ما بغينا كيف ما بغينا. نديروا غريضات على حسب الذوق ديالكم وعلى حسب الذوق ديال وليداتكم، وكترجعوها للثلاجه كتعاود تبرد. كنستمروا هكذا حتى نكملوا ان شاء الله وتشوفوها كامله. هذا هو الشكل النهائي ديال الطورطه اللي اقترحت انا لكم بجميع اشكالها وبجميع الطرق ديالها. نتمنى تكون فسرت لكم مزيان. كنزينوها بالطريقه اللي بغينا وكتقدموها لوليداتكم نتوما بصحه والسلامه.